كما قلت لكم في الفيديو اللي فاتت، اليوم انا رايحين نشوفوا واش معناتها البرمجه وواش معناتها لغات البرمجه. دونك اللي مازال ما على بالوش وشنو هو المعنى تاع هاد المصطلحين يتبع معنا هاد الفيديو باش يفهم. مع الاول كامل كي نبداو لا بروغراماسيون، هاي ديك لا ديفينيسيون اللي يعطيونا. مي مانيش حابه نعييكم، على بالي بلي انا هاد لا ديفينيسيون مع الاول كي قريتها ما فهمتش بزاف حاجات و سا ما با ترو بارلي. دونك حنبداو بحاجه واحده اخرى. مع الاول كامل نشوفوا واش كاين داخل الاورديناتور. على بالي بلي كي نبداو لا بروغراماسيون مع الاول كاع نشوفوا الاورديناتور كوم اون بواط نوار، ما على بالناش واش كاين فريمون لداخل. دونك مع الاول كاع نشوفوا لي بارتي برينسيبال تاع ان اورديناتور. chaque ordinateur fait un processeur, fait une mémoire ou كاين des entrées et des sorties. Le processeur هدايا كيما لو سيرفو في لو كور هومان، هو الصح هو لا بارتي لا بلوز امبورطونط في الاورديناتور، ولا هنا اللي تصرى معالجة المعلومات، معالجة لي انستركسيون اكسيتيرا. ولا ميموار هادية فيها لي نحتفظوا بالمعلومات. لا ميموار كاين دو تيب دو ميموار، كاين لا ميموار رام و لا ميموار روم. لا ميموار رام يعيطولها لا ميموار فيف، و لا ميموار روم يعيطولها لا ميموار مورت. الفرق ما بيناتهم سي كو لا ميموار فيف الي فولاتيل. واش نقصدو بهاد لو تيرم سي كو كي تنحي تريسيتي، كي تنحي لو كورون الكتريك، يتنحاو كاع لي زانفورماسيون اللي احتفظت بهم في هادية لا رام. وزيد على هادية لا رام تقدر تكتب وتقرا منها. مي باغ كونطخ لا روم اللي يعيطولها لا ميموار مورت، يكون الكورون الكتريك ولا ما يكونش، هادوك لي زانفورماسيون اللي احتفظت بهم في لا روم ما حاش يتنحاو، يعني يقعدو افي فيها. و لا روم تقدر تقرا منها مي ما تقدرش تكتب عليها. لا روم مثلا كيما الديسك دور ديالكم نعتبروه كوم اون ميموار مورت، كوم اون روم. و لي زونطري لي سورتي، لي زونطري كيما لا سوري، كيما لو كلافيي اكسيتيرا، سي دي زونطري. و لي سورتي كيما باغ اكزومبل l'écran سي اون سورتي. هذه الاركيتكتور كامل يعيطولها الاركيتكتور فون نيومان. سموها فون نيومان على جال الاسم تاع لو سيانتيفيك اللي لقى هاد الاركيتكتور. وهو هاد لو سيانتيفيك il a donné plus de détails على l'organisation تاع لو بروسيسور. حنخلي ان لين في لا ديسكريبسيون باش الناس اللي كي سون انتريسي من هاد على هاد السوجي يشوفوا هاد الاركيتكتور avec plus de détails. وهاد لي زانفورماسيون كامل داخلين في الدومين تاع الاركيتكتور دي زورديناتور. سي ان دومين انتريسون اللي اكسبليك كيفاش حتى نوين دي كومبوزون الكترونيك سامبل لحقنا لدي سيستيم اوسي كومبلكس كو لي زورديناتور. دونك حنايا في هاد لا فيديو كامل اون فا سكونسونطري على لو بروسيسور، باسكو كيما قلنا هنايا اللي حتصرى معالجة تاع لي زانستركسيون. دوكا حنشوفو كيفاش حتى نوين البروسيسور يتعامل مع هاد لي زانستركسيون. مع الاول كامل حيروح يحوس على هاد الانستركسيون. هذه المرحله يسميوها مرحله فاتش. يروح يحوس على الانستركسيون، كي يلقاها ما يفهمش واش انا حابين نديرو بها، يعني لازم يعيط لون بارتي في هذا البروسيسور يدير له ديكوداج تاع هذيك الانستركسيون. اون فوا فهم واش انا حابين نديرو بها يروح يلفا ليكزيكوتي، ومن بعد يقعد غير يعاود في هاد لي 3 ايتاب، قاعد يدير فاتش ديكود اكزيكيوت. هاد المراحل يسميوهم فاتش اكزيكيوت لايف سايكل. يعني ولا حبيتو تعرفوا اكثر على هاد المراحل، كي تحوس عليها في انترنت لازم تحوس على فاتش اكزيكيوت لايف سايكل. انا زدت برك المرحله هذه تاع ديكود بوك سا سوا بلو بارلون، باسكو على بالي بلي ما بين فاتش و الاكزيكيوت لازم يصرى هاد الديكوداج تاع الانستركسيون. مي جينيرالمون الناس يسميوها فاتش اكزيكيوت لايف سايكل، لازم تشفاو عليها هكايا فاتش اكزيكيوت لايف سايكل. دونك هضرنا بزاف على الانستركسيون، دوكا حنشوفو شنو هي هذه الانستركسيون. مع الاول قاعدتي كي بدينا هاد التوتوريال قلت لكم باللي حنستعملو بيتون، و سي ان لونغاج que l'ordinateur peut comprendre. C'était une simplification parce que في الصح البروسيسور ما يفهم غير لونغاج ماشين، يعني غير 1 ولا 0. سي فري كو بيتون نقدروا نستعملوه باش نكتبوا دي بروغرام على البروسيسور، ما حيجوز على بزاف مراحل باش يفهم واش كتبنا بيتون. اي اون فا فوار سا بلو تار، مي il faut garder ça en esprit بلي بيتون ما يفهموش ديريكتومون البروسيسور. الحاجه اللي يفهمها ديريكتومون البروسيسور هي لونغاج ماشين. يعني ولا حبينا نكتبوا ان بروغرام اللي يفهمو ديريكتومون البروسيسور،
لازم نكتبوه باللونغاج ماشين. اللونغاج ماشين يشبه هاد البروغرام باغ اكزومبل، غير دي زيرو و دي ان. ومن بعد كي نحكمو هادية مثلا، هادي لابارتي الصغيرة يسميوها اون انستركسيون، و شاك انستركسيون فيها دو بارتي، فيها الاوب كود العملية اللي رانا حابين نديروها، الجمع ولا الطرح ولا الاحتفاظ، هادي هي الاوبيرند. هادي الاوبيرند هي المعامل على من حبينا نديرو العملية. على بالي بلي سي تري ديفيسيل باش نكتبو ان بروغرام بهاد لا مانيير غير باللونغاج ماشين، و ماشي غير نتوما اللي جاتكم هاد لامبرسيون. سي بور سا كو جاو دوطخ لونغاج، ما بيناتهم كاين لونغاج اسامبلور. هذا اللونغاج اسامبلور ديجا كي تقرا ان بروغرام هكدايا سي بلو بارلون كو ان بروغرام جاي هكذا باللونغاج ماشين غير ان زيرو. لهنا انا فاهمين واش رانا حابين نديرو في هاد لو بروغرام، في هاد لو بتي بروغرام انا نديرو الجمع. انا نقولوا بلي احتفظ ب5 في الروجيستر A، احتفظ ب10 في الروجيستر B، ومن بعد نجمع الكونتوني تاع اللي كاينو في الروجيستر B في الروجيستر A. يعني مع الاخر كامل كي تيكزيكوتا هاد البروغرام نروحو نشوفو واش راهو واش كاين في الروجيستر B وفي الروجيستر A. نلقاو في الروجيستر B كاين 10 وفي الروجيستر A كاين 15، باسكو صرات لاديسيون تاع 10 و5. ميم سي هاد اللونغاج اسامبلور il est plus lisible، يعني نقدروا نقراوه بارابور لونغاج ماشين، يقعد لو بروبليم تاع لا بورتابيليتي. يعني هاد اللونغاج اسامبلور و اللونغاج ماشين نستعملوهم غير اون فامي دو بروسيسور سبيسيفيك، واش يمشي على البروسيسور ديالك ما يمشيش على البروسيسور تاع نوتر يوتيليزاتور ابار ولا يستعمل نفس البروسيسور. دونك كاين هذا هو المشكل الاولاني، سي كو لازم نستعملو لاسامبلور تاع اون فامي سبيسيفيك دو بروسيسور باش يمشي. مثلا نقولو انتل تعلم اللونغاج اسامبلور ديالو مي محاش يمشي على ان اوتر بروسيسور اللي هو زي 80 مثلا. وزيد على هادية باش تكتب ان بروغرام باللونغاج اسامبلور تاني واعر، باسكو شاك بروسيسور عنده غير ان جو دانستركسيون سبيسيفيك بيان ديفيني اللي قادر يفهمو. واش معناتها جو دانستركسيون؟ معناتها ما نقدرش نكتب نيمبورط كال انستركسيون لهنايا نقولو باغ اكزومبل سبستراكشن ولا سبستراكت الوغ كو هو ما يفهمش واش معناتها. هو كي تشري ان بروسيسور ولا لي بروغرامور كي يشوفوا البروسيسور يقولوا لهم شنو هي المجموعه تاع لي انستركسيون اللي يفهمها هذاك البروسيسور. و ابار هادوك لي انستركسيون ما تقدرش تكتب حاجه واحده اخرى، سينو ما يحش يفهمها البروسيسور وحيصراو لك دي بروبليم. يعني لازم تشوفوا على زوج حاجات. اللونغاج اسامبلور سي با ان لونغاج بورتابل، و كاين غير ان سيغتان نومبر ديفيني دانستركسيون اللي يفهمها البروسيسور، هذا المجموعه تاع لي انستركسيون اللي يفهمها البروسيسور يسميوها جو دانستركسيون ولا الانستراكشن سيت. دونك على هاد الشيء جاو دوطخ لونغاج كي سون بلو سامبل و لي ما يسحقوش نعرفوا الاركيتكتور تاع البروسيسور باش نكتبوه. كيما راكم تشوفوا لهنايا كون لازم يعرف البروغرامور باللي البروسيسور فيه ان ريجستر يسميوه A وفيه ان ريجستر يسميوه B قبل ما يكتب البروغرام. ما كانش قادر يكتب البروغرام بلا ما يعرف المعماريه تاع البروسيسور، بلا ما يعرف الاركيتكتور تاع البروسيسور. على هادي جاو d'autres langages qui sont plus simples qui nous demandent pas de connaître l'architecture تاع البروسيسور من قبل ما نكتبو ان بروغرام. هاد لي langages سي دي langages كيما C كيما C++ كيما بيتون، حنا نستعملو بيتون كيما جافا سكريبت اكسيتيرا. وهاد لي لونغاج اللي ما يسحقوش نتعلموا الاركيتكتور تاع البروسيسور باش نكتبو لو بروغرام يسميوهم دي لونغاج او نيفو. وهادو لي لونغاج كيما لونغاج ماشين و لونغاج اسامبلور يسميوهم دي لونغاج با نيفو. يعني قد ما نبعدو على البروسيسور قد ما يكونوا بزاف تكون بلوس دابستراكسيون، ما نسحقوش نعرفو الاركيتكتور تاع البروسيسور باش نكتبو البروغرام ديالنا. فهاد لي لونغاج او نيفو سكي بيان كي تكتب ان بروغرام بالسي ولا بالبيتون واش تكتب نتايا تمدو لصاحبك يمشيه على البيسي ديالو، ما يهمكش وشنو هو البروسيسور اللي يستعملو وشنو هي الاركيتكتور ديالو اكسيتيرا. تو اي سور كو واش مشى في البيسي ديالك حيمشي في البيسي ديالو.
وتاني في لي لونغاج لي كاين بليزيور فامي. كاين لي لونغاج يسميوهم لي لونغاج كومبيلي، كاين لي لونغاج لي يسميوهم لي لونغاج هيبريد، وكاين لي لونغاج لي يسميوهم لي لونغاج انتربريتي. دوك حنشوفو كل حاجه وكل مصطلح واش نقصدو به. مع الاول كامل حنبداو بلي لونغاج كومبيلي. نتخيلوا بلي كاين دو اورديناتور، هذا اللونغاج تاع هذا الاورديناتور تاع البروغرامور، وهذا الاورديناتور تاع اليوتيليزاتور. مع الاول كامل البروغرامور حيكتب سون كود سورس. واش معناتها كود سورس؟ كي تكتب نتايا ان بوتي بروغرام بنيمبورت كال لونغاج دو بروغراماسيون، كو سوا سي ولا سي بلس بلس ولا بيتون ولا نيمبورت كال اوتر لونغاج دو بروغراماسيون، واش كتبت يسميوه كود سورس. كيما كي تكتب بون فرونسي حاجه ويسميوها بلي يقولولك بلي كتبت ان باراغراف. في لا بروغراماسيون كي تكتب حاجه يقولولك كتبت ان كود سورس. هذا الكود سورس tu vas utiliser un compilateur. هذا الكومبيلاتور يحول لك واش كتبت بالكود سورس لان اكزيكوتابل. هذا الكود سورس يحولو لان اكزيكوتابل، ونتايا هاد الاكزيكوتابل حتبعتو للوتيليزاتور. لوتيليزاتور واش حيدير؟ يسوفي دو كليكي على هذا الاكزيكوتابل باش يلونس طون بروغرام. دونك باغ اكزومبل نتايا كتبت الكود سورس تاع ان بروغرام كي في لاديسيون ما بين دو نيميرو. ومن بعد تستعمل الكومبيلاتور اللي كاينو في البيسي ديالك باش يكريي لك ان اكزيكوتابل. من بعد نتايا هاد الاكزيكوتابل تبعتو للبيسي تاع الخوك الصغير باغ اكزومبل، وتقولو بلي كليكي عليه. كي كليكي عليه يشوفي يدير دو شيفر يديرلو لاديسيون ديالهم. يعني يستعملهم كوم نيمبورت كيل ابليكاسيون وحده اخرى تستعملوها في البيسي ديالكم، كيما فوتوشوب، كيما الوورد اكسيتيرا. تكليكي برك على هذيك ليكون والبروغرام يفا سيكزيكوتي، يفا سلونسي. مور هادية حنشوفو لي لونغاج انتربريتي. لي لونغاج انتربريتي البروغرامور يكتب الكود سورس، من بعد الكود سورس هدايا يبعثو لوتيليزاتور. لوتيليزاتور في لا ماشين ديالو عندو ان انتربريتور. هذاك الانتربريتور يوريلو شنو هي لا سورتي تاع هاد الكود سورس. دونك هادو لي لونغاج انتربريتي ميم بلا ما تفيقوا استعملتوهم ديجا في حياتكم، باسكو كي تكون في جوجل كروم ولا كي تكون في فايرفوكس، هادوما لي نافيغاتور كامل عندهم ان انتربريتور تاع جافا سكريبت. جافا سكريبت سي ان لونغاج انتربريتي. معناتها الكود سورس يتبعت لك من السيرفور لا ماشين ديالك، في لا ماشين ديالك في النافيغاتور في جوجل كروم ولا فايرفوكس عندهم دي انتربريتور تاع جافا سكريبت يحولوا لك هذاك الكود سورس لا باج ويب اللي راك تشوف فيها، اللي تشوف فيها يعني لا باج ويب اللي شفتها جازت على ان انتربريتور تاع جافا سكريبت باش شفت لو كونتوني ديالها. دونك كاين عباد ما يحبوش لي لونغاج انتربريتي باسكو الكود سورس يتبعت لوتيليزاتور، وتاني سي با اوسي سامبل كو سا. من داك لازم الانتربريتور نتا تانستاليه. كيما زعما واحد كتب ان بروغرام بالنوت جي اس، ومن بعد لازم انت باش تمشيه في لا ماشين ديالك لازم تانستالي ان انتربريتور تاع نوت جي اس. لازم تانستالي نوت جي اس في البيسي ديالك باش يمشي لك. كاين عباد ما يحبوش لي لونغاج انتربريتي على هادية. ما بين هادو لي لونغاج انتربريتي ولي لونغاج كومبيلي كاين اون فامي دو لونغاج يسميوها لي لونغاج هيبريد. لي لونغاج هيبريد هادية واش يصرا فيهم؟ يكتب البروغرامور الكود سورس وبصح ما يكري ني اكزيكوتابل وما يبعث الكود سورس للوتيليزاتور. يجوز على اون اوتر ايتاب يكري ان كود بالبايت كود. هذا البايت كود وشنو؟ سي ان لونغاج اللي هو قريب بزاف البروسيسور لونغاج ماشين، مي سي با انكور ان لونغاج ماشين. باسكو كان جا لونغاج ماشين ما يكونش بورطابل. يا اخي تشوفوا قلنا بلي لونغاج ماشين و لونغاج اسامبلور ils sont pas portables. c'est pas des langages portables. هذا البايت كود سي ان لونغاج قريب على اللونغاج ماشين مي مازالو بورطابل. دونك هذا البايت كود، هذا البروغرام اللي راهو بالبايت كود نبعتوه للوتيليزاتور، ومن بعد في لا ماشين تاع الوتيليزاتور اللي حتصرا لا كونفرسيون من بايت كود لكود ماشين. ومن بعد اون فوا راهو في الكود ماشين خلاص السي بي يو يعني البروسيسور تاع هذا اليوتيليزاتور يفهم هذا البروغرام ويعطيلو شنو هي لا سورتي ديالو، شنو هو الاوتبوت تاع البروغرام.
على بالي بلي كانوا بزاف ديزانفورماسيون في هاد لا فيديو، مي المعلومات النقاط المهمة كامل في هاد لا فيديو هما هاد الثلاثة. ديجا الحاجة الأولانية لازم نعرفو بلي كلش راهو يصرا في البروسيسور في السي بي يو، يعني كامل لي انستركسيون اللي رانا نهضرو عليهم ومع من رانا نديرو لا كومونيكاسيون اكسيتيرا في البروسيسور. يعني وتاني حنا كي نكتبو، يعني انا كتبنا ان بروغرام، لو بروغرامور كتب ان بروغرام بان لونغاج دو بروغراماسيون، واش كتبنا نسميوه لو كود سورس. قلنا بلي نسميوه لو كود سورس. واش كتبنا ما يفهموش ديريكتومون البروسيسور، قلنا بلي لو سول لونغاج اللي يفهمو البروسيسور هو اللونغاج ماشين. يعني واش كتبنا بيتون ولا بسي ولا بسي بلس بلس، نستعملو ان انتربريتور ولا ان كومبيلاتور يحول واش كتبنا بان لونغاج دو بروغراماسيون كيما دو او نيفو كيما لو سي ولا لو سي بلس بلس ولا بيتون ولا جافا سكريبت، يحولو لونغاج ماشين. اون فوا راهو باللونغاج ماشين لو بروسيسور يفهمو يعطينا لا سورتي تاع البروغرام اللي كتبناه. دونك في لا بروشين فيديو حنشوفو وين رانا رايحين نكتبو الكود سورس اللي رانا نهضرو عليه، وكيفاش من كود سورس ديالنا نكرييو البروغرام اللي اللي رانا حابين نكتبوه. يعني كيفاش تصرا هذيك لا كونفرسيون من الكود سورس ان اكزيكوتابل en utilisant un compilateur، ولا حنا كيما رانا رايحين نستعملو بيتون كيفاش حتى وين نكرييو البايت كود ديالنا. في لا بروشين فيديو on va installer l'environnement de travail.